الفيوز هي عبارة عن ايه؟ هي database object. بتعبر عن ايه؟ هي تعتبر logical table مبني على table اخر او مجموعة من الجداول التانيين او مجموعة من الفيوز التانيين. يعني ايه logical table؟ يعني ما عندهاش data بتاعتها، هو مجرد ويندو بيوصلني على data في حتة تانية، كأني واخد short cut لفولدر معين. الشورت cut دي مش بيبقى فيها data، بس بتلينك على الفولدر الاساسي اللي عندي. التيبلز اللي ببني عليها الفيو بيبقى اسمها base tables، والفيو ده بيبقى في الاخر متسجل عندي as a select statement في الميتا داتا او في الداتا ديكشنري بتاعي. ازاي بكريت الفيو؟ بقول create view وبكتب اسم الفيو بتاعي وبحط اسامي الكولمز اللي انا عايزاها تظهر في الفيو، وباجي اكتب الكيورد بتاعت as واكتب السب كويري بتاعتي، يعني اكتب السلكت ستيتمنت اللي هبني عليها الفيو. تعالوا نشوف اكزامبل. انا هنا عايزه اعمل فيو عشان يظهر لي اسامي الموظفين وعدد الساعات اللي اشتغلها الموظف ده في كل مشروع واسم المشروع كمان. فانا هنا بقول له create view وهسمي الفيو بتاعي vw_work_hours، ده اسم الفيو بتاعي. ولو انا ما كتبتش اسامي columns هنا يبقى انا عايزاها تظهر زي ما هي في الجداول بتاعتها. فهقول له create الفيو ده as ايه بقى؟ select الفيرست name واللاست name والproject name والhours، دول الاربعه columns اللي انا مهتميه ان هم يكونوا موجودين عندي في الفيو. طب الداتا دي جايه منين؟ جايه من مجموعه جداول، الامبلوي والبروجكت والوركس اون. بما اني حطيت اكتر من جدول زي ما اتفقنا هحط join conditions بتاعتي، فبكتب select statement عندي كامله هنا بالشكل الطبيعي بتاعها. انا حطيت الاثنين join conditions وربطت الجداول ببعض. طيب الفيو ده بتعامل معاه بعد كده ازاي؟ بتعامل معاه كأنه database object عادي جدا، كأنه table عادي جدا مكون من الاربعة columns دول. فلو انا عايزة اجيب data من الفيو بتاعي هعمل كده، ممكن اقول select الفيرست name واللاست name والhours from واكتب اسم الفيو، او اقول select all from واكتب اسم الفيو بتاعي. الهدف كله ان انا هنا عشان اجيب الاربع معلومات دول انا استخدمت 3 جداول، واحنا اتفقنا ان الكنترول بيتاخد لو انا بدي privilege معينة بتتاخد based على database object. فلو انا هنا بقول اني عايزة موظف يشوف الاربع معلومات دول بس، يبقى انا محتاجة اديله access على ال3 جداول دول، which is not logical. انا ممكن اكون مش عايزة الموظف ده يشوف مثلا مرتبات الموظفين، لكن عايزاه يشوف الفيرست نيم واللاست نيم. فازاي اجزأ الداتا بتاعتي؟ ابدأ اعمل كده عن طريق ان انا اعمل creation لداتابيس views. كان في عندي حاجة في الديفينيشن بتاع الفيو بتقول with check option. ايه with check option ده؟ انا هنا بقول له هcreate view جديد اسمه suppliers مبني على الفول داتا بتاعة السبلايرز بتاعتي where in الستاتس greater than 15. عندي column في التيبل اسمه status، السبلايرز اللي الستاتس بتاعتهم اكتر من 15 هم دول اللي هيظهروا عندي في الفيو بتاعي. طيب وجي هنا في الديفينيشن حط with check option. يعني ايه with check option؟ يعني كل ما تيجي تعمل اي DML على الفيو ده انك تعدل فيه داتا او تستور بيانات فيه مثلا، لازم تكون بتتأكد ان الوير كونديشن ده متحقق. يعني ما اقدرش اجي اعمل انسيرت على السبلاير فيو واحط سبلاير الستاتس بتاعته تكون 10 او تكون 5، ساعتها هيرفض. ليه؟ لان انا قايلاله with check option. فطالما انا مختار الاوبشن ده يبقى لازم هيروح يفاليديت الوير كونديشن كل مره بحاول اعمل اي DML to insert data أو to update data معينة. طيب هو أنا أقدر أعمل أصلا DMLs على ال database views بتاعتي؟ إحنا اتفقنا إن ال database view ده مفيهوش data of its own، لكن هو مجرد link أو window بيوصلني على الداتا الأساسية بتاعتي. فطالما أنا عايزة أعمل أي حاجة أنا مش هعملها في الفيو نفسه، الفيو هياخد أو ال DBMS هياخد الكوماند ده ويروح يexecute على البيس تيبل. يعني أنا لو جيت insert supplier في الفيو أصلا ما فيهوش داتا، فهيروح يعمل إيه؟ هيروح يشوف التيبل الأساسي وينسرت الداتا دي في التيبل الأساسي. الاختلاف الوحيد هنا ان انا لو حاطه with check option مش هيعمل اي insertion لداتا او update لداتا الا باللي بيحقق الشرط بتاع الوير كونديشن. ازاي اقدر اعدل في الفيو بتاعي او اغير حاجه في الديفينيشن بتاعته؟ لو انا جيت هنا قلت لك نفس الفيو اللي احنا كنا عاملينه بس انا عايزه اخليه exclusively على الناس اللي في ديبارتمنت رقم 5، يعني عايزه اسامي الموظفين واسامي المشاريع وعدد الساعات، بس الفيو ده يبقى منحصر على الديبارتمنت رقم 5. فهاجي اقول create or replace، يعني هكتب بس keyword بتاعت create or replace view وبعدين اكتب اسم الفيو بتاعي as واكتب السب كويري بتاعتي، نفس اللي عملته وانا بعمل creation للفيو. كل الاختلاف اني بدل ما بقول create view بقول له create or replace. هو بيعمل ايه؟ بيروح يشوف لو في فيو معمول له creation بالاسم ده بيعمل replacement ليه، لو ما فيش حاجه created بالاسم ده بيروح يعمل لها creation، عشان ما ينفعش يبقى عندي 2 فيوز بنفس الاسم. طيب لو انا ما بقيتش بستخدم الفيو ده anymore وعايزه اعمل له دروب او عايزه اشيله من عندي، بروح اقول له drop view واكتب اسم الفيو بتاعي.
كده ايه الادفانتجز ان انا استخدم فيو عندي في الداتابيس بتاعتي؟ اول حاجه ان انا اقدر اعمل ريستريكشن للداتا اكسس. يعني ايه ريستريكشن للداتا اكسس؟ يعني اليميت الاكسس بتاع الداتا بتاعتي. احنا اتفقنا ان الدي بي ام اس بتساعدني ان انا اعمل سكيورنج للداتا، واقدر احدد كل واحد او كل موظف او كل يوزر عندي في الداتابيس يقدر يشوف انهي بيانات وما ينفعش يشوف انهي بيانات، وينفع يشوف بيان بس ما ينفعش يعدل فيه. فاللي بيساعدني ان انا اعمل ده الفيوز، ان انا ممكن يبقى عندي التيبل بتاع الامبلويز فيه معلومات وبيانات كتيره قوي، بس انا عايزه حد يشوف جزء من التيبل ده. however الدي سي الز قالت لي ان انا لازم ادي الاوبجكت بريفيليج على بعضها، يعني يا بقول له يسلكت من التيبل كله، يا بقول له ما ينفعش يعمل سلكت من التيبل. فلو انا قسمت التيبل ده based على views، اقدر اخلي فيه عندي different views للداتا بتاعتي، واقدر restrict الاكسس بتاعهم. make complex queries easy. في queries عندي بتبقى very complicated، وان انا اعملها واعمل لها tuning واشغلها بيبقى الموضوع صعب جدا، وما عنديش اي حاجه في الداتابيس تخليني اسيف الكويريز دي الا ان انا اعملها في شكل فيو. هو الفيو في الاخر مبني على select statement، فلو انا حطيت الكومبلكس كويري بتاعتي دي وعملت لها سيف في شكل فيو، ده ساعتها بيسهل لي ان انا استخدم الكومبلكس كويري دي بعد كده بشكل اسهل. provide data independence. زي ما قلنا انا ممكن يبقى عندي جدول للامبلوي بس انا جزأته لاجزاء مختلفه، واقدر ساعتها اشوف كل جزء لوحده، فالداتا بتاعه الامبلوي ما بقتش كلها مرتبطه ببعض. يعني مش شرط عشان اشوف اسم الموظف ان انا اشوف مرتبه. present different views of the same data. بمعنى ايه؟ ان هي نفس الداتا بتاعتي، نفس الداتا بتاعت الموظف، بس ليها كذا شكل كل واحد بيشوفها على حسب الرول بتاعه في الشركه. عندي نوعين من الفيوز، في حاجه اسمها simple view، في حاجه اسمها complex view. الsimple view ده اللي بيبقى مبني على تيبل واحد، الكومبلكس ده اللي بيستخدم اكتر من تيبل في الديفينيشن بتاعه. الsimple view ما فيهوش functions ولا فيه grouping للداتا. complex view بيبقى فيه functions وبيبقى فيه grouping للداتا. الsimple view اقدر اعمل عليه DML operations، لان انا لو عملت insert في جدول معين فانا بتكلم على تيبل واحد هيروح يرمي فيه الانسيرت statement دي لو مش بفايليت constraints بتاعتي. لكن ال complex views not always انا اقدر اعمل عليه select عادي جدا، لكن ان انا اعمل insert او update او delete ده ما بيبقاش سهل قوي، لان انا بكون عامله فيه functions و aggregations. فالcolumns اللي ظاهره لي دي مش columns حقيقيه اصلا، دي columns كلها مبنيه على functions او grouping معينه. كده احنا خلصنا كلام على الفيوز كداتابيز object.